كانت الساعة تقريبا 2 الفجر، والبيت ساكت، بس تسمع صوت المكيف. كنت منسدح على السرير أطقطق بتليفوني، وفجأة يجيني إشعار واتساب، رقم أبو فهد. قلبي نزل بطني. أبو فهد هذا جارنا، ميت له 3 سنين. قلت يمكن أحد مستخدم رقمه، بس الغريب إن صورته نفسها آخر صورة له قبل لا يموت بالمستشفى. فتحت الرسالة: لا تسكر الليت، ترى أنا قريب. ضحكت ضحكة خايفة وقلت أكيد مقلب ثقيل، بس بنفس اللحظة ليت الغرفة تسكر. صرت أتنفس بسرعة وإيدي ترجف. رجع الإشعار مرة ثانية: لف راسك شوي شوي، لا تخاف. ما قدرت ألف، جسمي متجمد. سمعت صوت نفس وراي، نفس ثقيل، مو نفس بني آدم. جت رسالة ثالثة: كنت أبي أقول لك ترى مو أنا اللي ميت. وقبل ما أستوعب حسيت بإيد باردة تمسك كتفي. طاح التلفون من إيدي، وآخر شيء شفته على الشاشة رسالة أخيرة: الحين دورك.